سمحوا لي نتقطع الفيديو، ما عندي ما ندير لكم. المهم انتبهوا معايا حيت بغيت كنشرح حيت بغيتكم ندوزو على هذا الشيء، ما بقيناش بغينا نرجعوا ليه، بغينا نديروا شي حاجه صافي اونغيجيسترا في الدماغ ديالنا، عرفنا لاستيوس ديالها صافي نفديو معاها، ما بقيناش بغيت نرجع. حيت المشكل ملي كتشوف شي فيديو اخر كيعطيك شي شويه ديال الانفورماسيون، دونك خاص باقي تشوف فيديو اخر تشوف يلاه كتكومبلا، يلاه كتكون عندك واحد الانفورماسيون كومبلي. انا بغيت نعطي لك كلشي بخطره واحده، فيديو 20 دقيقه ولا 30 دقيقه، تاخذ فيديو تاخذ لانفورماسيون وسير في حالك صافي. فوالا خديت لانفورماسيون، ما بقيتش نقلب، لا نعطيك لانفورماسيون نيشان باش ما تبقاش تبرز راسك. مزيان، دونك سيني كنهضروا بليس ولا موان. فوالا مزيان، اشنو قلنا؟ الا قال لك النومبر ديالك اسيدي راه سيني، كنشوف لو ديرنيير بيت كان بوزيتيف ولا كان نيجاتيف، راه دابا عرفتو لاستيوس كيفاش غادي نخرج. مزيان، ولا كان اسيدي الا قلت لك راه النومبر اللي اونجستري دابا هنا اللي درت ليه ميموريزاسيون في 8 ديال لي بيت راه نون سيني، اش غادي دير؟ كيفاش غادي تخرجوا؟ غادي تخدم في هاد لوكا كيما كنتي كتخدم في لي نومبر. ملي كنعطيك واحد النومبر بينير كنقول لك حولوا ليه ديسيمال، غادي تخدم ما تسوقش للسيني، سواء كان هنايا زيرو سواء كان ما تسوقش ليه. كان هنا حسبوا في هاد لوكا، ناخدو دابا هاد ليكزومبل، نقول لك عطيني ليكيفالون ديالو وعرف بلي راه النومبر راه نون سيني. دونك ملي كنقول لك نون سيني ما تسوق لها واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. مزيان، دونك عطيني ليكيفالون ديال هذا شنو غادي دير؟ دونك غادي دير جوج على بويسون 7، هي جوج على بويسون 7 شحال؟ هي 128، زيد عليه جوج على بويسون 4 هي 16، زيد عليه جوج على بويسون 3 اللي هي 8، زيد عليه جوج على بويسون 1 اللي هي جوج، مباشرة نعطيني 154 في لاباز ديسيمال. فوالا هذا هو علاش خاصنا نديرو فيت اتونسيون. واش قال لي النومبر سيني ولا نون سيني؟ الا قال لي نون سيني ما غاديش نتسوق لو ديرنيير بيت، ما غاديش نتسوق ليه. دونك اون فوا كيقول لي عطيني ليكيفالون ديالو غادي ناخذ غادي ندير الكالكول ديالي ديريكت طق ونعطيك نعطيك لا ريزولت. الا قلت لك سيني الفو فيت اتونسيون، خاصك تشوف لو ديرنيير بيت، خاصك تشوف هذا. الا كان ايكال 1 دونك اش غادي دير؟ غادي دير لي نيجاتيف، واللي كان نيجاتيف كيفاش غادي تخرج النومبر؟ خاصك دوز من كومبليمون لا دو. حيت علاش؟ حيت ستوكاد كومبليمون لا دو، لا ميموار ولا لا ماشين كتستوك لي النومبر نيجاتيف في الميموار ديالها، سواء ديال 4 بيت ولا 8 ديال لي بيت ولا نابورت كيل بيت، كتستوكيه الي ديال شحال؟ الي ديال كومبليمون لا دو. دونك باش تردو بكومبليمون لا دو. دونك اشنو هي كومبليمون لا دو؟ لي زاستيس ديالو كومبليمون لا دو ها هي كترد، الا لقيتي زيرو كتردو 1 ولا لقيتي 1 كتردو زيرو، هذا كيتسمى كومبليمون 1. ومن بعد كدير بليس 1، هذا هو اللي كيتسمى كومبليمون 1 والريزولطا هي كومبليمون 2. هذه هي لاستيوس. سواء الا بغيتي تستوكي كدير هذه، كدير لا ميثود، كتمشي كترد زيرو نردو 1 نردو زيرو، من بعد ندير بليس 1، هذيك الريزولطا غادي نجيبها مباشره نحطها هنايا، فيت اتونسيون. الا كان 1 كناخذ النومبر كله، الا كان زيرو، الا كانت هنايا زيرو كناخذ فقط هذا النومبر. اصلا الا خديتي هنا اصلا فيه زيرو، الا حسبتي اصلا كتكون فيه زيرو. يلا فوالا نمشي معاكم هكا، يلا سير. الا اصلا هنا خذ كاع النومبر كله، سواء كان بوزيتيف سواء كان نيجاتيف، خذ النومبر كله عطيني ليكيفالون ديالو. الا كان بوزيتيف عطيني ليكيفالون مباشره، ما دير لا كومبليمون لا والو. الا كان نيجاتيف خاصك دير الكومبليمون هذا النومبر كله اللي مستوكي في هذيك لا ميموار. متفاهمين دابا؟ متفاهمين مزيان. دونك كومبليمون هادو لي زيتاب ديالو تحويل 0 ردو 1 نردو 0، ومن بعد دير بلس 1 الريزولطا. الا بغيتي تستوكيها ستوكيها هنا، ولا بغيتي تخرج لا فالور انيسيال اللي درنا لي ستوكاج حطو هنا وردو، من بعد بلس وعطيني هاد لا فالور حولها ليا للديسيمال وعطيني لا فالور. كان بلس كدير بلس، لا كان موان مباشره موان، حيت كومبليمون هادو كنعتبروه كنخدمو بلي سينيو لي نومبر ولا لي سين لي نومبر سيني اي نيجاتيف. دونك سيني نيجاتيف، حيت السيني كنهضروا سوا بلس سوا موان. مزيان، دابا عرفنا علاش خاصنا نردو بالنا واش النومبر واش سيني ولا نون سيني على هاد لوكا. دابا الا تونجستر، حيت قلت لكم هادشي كلشي كنهضروا على التيرم ديال الميموار، خاصنا نشوفوا النومبر ديالنا
واش نستوكي 8 ديال لي بيت ولا 4 ديال لي بيت ولا 6 ديال لي بيت. الا كان سيني كنمشي لو ديرنيير بيت باش نعرف واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. باش نعرف بوزيتيف خاص نلقى فيه 0، باش نقول راه نيجاتيف خاصنا نلقى فيه 1. الا كان نيجاتيف كومبليمونا دون ناخذ لا ريزولطا، كان كومبليمونا 1 كان بوزيتيف مباشره عطيني الريزولطا. حول هذاك النومبر بينير للديسيمال. هادشي علاش مزيان. دابا غادي تقولوا لي عطيني لانتيرفال كيفاش انا غادي نعرف لانتيرفال ديال لي نومبر اللي ممكن نستوكيهم في واحد لا ميموار. مزيان غادي نعطيك لا غولاسيون طبقها في نابورت كيل ميموار. 6 ديال لي بيت 8 لا ماجوريتي كيخدموا لا ماشين كتخدم في 8 ديال لي بيت، 8 ديال لي بيت كتخدم في 8 ديال لي بيت، في طونطون كتخدم في 8 ديال لي بيت. داكشي علاش كنبازي على 8 ديال لي بيت. يقدر حتى تلقى دي ميموار ولا دي ماشين كتخدم على 4 ولا 8. هادو هما لي ماجوريتي فاش كنخدموا. مزيان. دونك نعطيك دابا لانتيرفال، نعطيك القاعده وخرج لانتيرفال انت براسك. دونك نمسح هنايا. دونك الا كنا كنهضروا على لي نومبر نون سيني، اشنو هو الانترفال ديال لي زيليمون اللي ممكن نستوكيهم؟ هو كيبدا توجور من صفر فيغ جوج على بويسونس ان موان 1. ان جوج على بويسونس ان، وهاد جوج على بويسونس نقص منها واحد، ماشي جوج على بويسونس ان موان 1، ماشي ان موان 1، جوج على بويسونس ان ناقص واحد. فوالا، ها عقلوا لي على هادي، راه تخلطوا لي هادشي مزيان. دونك هذا هو الانترفال. نطبقوه في هاد ليكزومبل. اش كتعني ان؟ هو النومبر ديال لي بيت ديال الميموار. دونك نديرو اكزومبل بور 8 بيت. دونك كتبدا من صفر حتى جوج على بويسونس 8 ناقص واحد، اي صفر حتى جوج على بويسونس 8 شحال؟ هي 256. جوج على بويسونس 8 هي 256 نقص منها واحد هي 255. 255. لي نومبر لانتيرفال ديال لي نومبر اللي ممكن ستوكيو في 8 ديال لي بيت بوغ لي نومبر نون سينيي. خاصك تاخد واحد النومبر ديسيمال، هادشي بوغ ديسيمال، هادشي ديسيمال. لي نومبر ديسيمال اللي ممكن ستوكيو في 8 ديال لي بيت كتبدا من صفر حتى 255. ما تفوتش ليه 255. 0 1 2 3 4 5 100 200 254 حتى 54 و 55 لتحت. فوالا، خاص النومبر ديالك ينتمي لهذا المجال. فوالا، هذا لو كا ديال لي نومبر نون سيني. غادي تقول لي ودي علاش ما خداوش 56؟ حيت كتخلى دائما كنخليو واحد لا بيت باش نفرقوا بين لي كاز ميموار. هادشي هادي خذوها وديروها في بالكم، كنخليو واحد لي بيت. داكشي علاش هذه هي لاستيس، هذه هي القاعده، من صفر حتى لجوج على بويسونس ان موان 1. و بوغ لي سينيو و بوغ لي nombres. Donc voilà, هذه هي pour les nombres non signés. بصونا الدراري على حسب الكره ما عاد ودي شكون اللي لعب دابا صوت داكشي. دونك لي نومبر سيني. دونك ملي كنهضروا سيني دونك بلوس ولا موان. اشنو هو لانتيرفال؟ لانتيرفال اسيدي كيبدا من ناقص جوج على بويسونس ان موان 1. هاي جوج على بويسونس ان موان 1 حتى بلوس جوج على بويسونس ان موان 1. توجور هنايا كديروا موان 1 باش نخلي دائما هذاك البيت تيكون فرق بين يبان لينا لا ديرنيير، باش يبان لينا لا ديرنيير بين يبان لينا ليسباس ولا الانترفال النهايه ديال واحد لي كاز ميموار والبدايه ديال كاز ميموار اخرى. مزيان. دونك هذا شوف الانترفال خاص لي زيليمون اللي غادي تستوكيهم في 8 ديال لي بيت ولا 4 ولا 6 خاصهم ينتميو لهذا المجال بوغ 8 ديال لي بيت. ديروا بوغ 8 ديال لي بيت. مزيان. دونك كتبدا من ناقص جوج على بويسونس 8 ناقص 1. دونك جوج على بويسونس 7. جوج على بويسونس 7 اللي هي 128. دونك ناقص 128 حتى جوج على بويسونس ان موان زاد شحال؟ حتى بلوس 128 ناقص 1. دونك حتى 127. دونك لي نومبر عاوتاني لي نومبر سينيي
اللي ممكن تستوكيهم في 8 ديال لي بيت خاص ينتمي لهذا المجال. بوغ 4 ديال لي بيت عوض ان ب4، بوغ 6 ديال لي بيت عوض ان ب6 وهنا ب6. متفقين؟ متفقين؟ صباح يا خوان سمحوا لينا حيت الدراري كنمرضين النقص حيت كان واحد الماتش لاعب ما عرفتش شنو لاعب. المهم دونك شنو قلنا؟ لامبورطون عندي هو تعرفوا لي نومبر اونتي نونسيين. فهاد دوكا كنهضروا على لي ميموار. الا عطات لكم واحد الميموار قال لك اودي راه نومبر اونتي نونسيين كيفاش غادي تخرجوا، كيفاش غادي تستوكي، ولا هذيك النومبر سيني كيفاش غادي تخرجوا، كيفاش غادي تستوكي. دابا هضرنا على كومبليمون نتا غادي نستعملو. كاين عنده واحد ليوتيليتي اخرى غادي نشوفوها بالكالكول اريثميتيك. مزيان دابا نشوفو اشنو هو الديبوردومون. شنو هو الديبوردومون؟ مزيان وهادو عقلوا لي على هادوك لي غولاسيون ديال لي زانترفال، سواء كنتي خدامين 8 ولا 4 ولا اكسيتيرا، ولا بليبار كنخدمو ب 8 ديال لي بيت. مزيان فوالا نمشيو هنايا باش نشوفو شنو هي الديبوردومون، شنو كنقصدو بالديبوردومون. راه واحد الكالكول درناه ولا شي حاجه درناها، والديبوردومون كيكون عندنا في شي كالكول، سوا لا ملتيبليكاسيون سوا لاديسيون لا سوستراكسيون اكسيتيرا. كيكون عندنا في الديبوردومون كيكون عندنا في الكالكول. دونك نديرو هذاك المثال اللي ديجا درناه وباقي عندي هذاك المثال ديال 200 زيد 200 زيد عليها 100. دونك شحال كتساوي في الديسيمال؟ 0.03. دونك تساوي 300. دونك وفي هاد لوكال كنهضروا على لي ميموار، وهاد المثال غادي تستوكا في 8 ديال لي بيت في واحد الروجيستر 8 ديال لي بيت، و100 غادي تستوكا في واحد الروجيستر ديال 8 ديال لي بيت، والريزولطا حتى هي غادي تستوكا في 8 ديال لي بيت. دابا غادي نشوفوا اش كتعني الديبوردومون. دونك اشنو غادي ديروا؟ دونك الكالكول ديالنا غادي نديروه في بينير. القاعده شنو هي؟ حول هذا البينير ومن بعد حول هذا البينير ومن بعد دير لوبيراسيون ديال لاديسيون اون بينير. دونك ديجا عندي بلا ما نحولو. غادي دير هاد الجدول خرجوا لي 200. شنو هي 1 1 1 0 0 1 0 0 0 1 2 3 4 5 6 7 8. خاص دار 8. الا كان عندكم هنايا كان ما كملناش 8 كملوها بالزيروات. مزيان. ومن بعد 100 شنو هي 0 0 1 0 0 1 1. بقى لي هنايا واحد البيت غادي نكملو بالزيرو. فوالا دونك بليس دير لا لاديسيون 0 0 1 1 0 1 1 1 0 1 0 1. فوالا دونك اشنو قلت لكم؟ لا ريزولتا غادي تستوكا في شحال؟ غادي تستوكا في 8 ديال لي بيت. 1 2 3 4 5 6 7 8. فوالا دونك انت ملي درتي 200 زائد 300 درتي هذا في واحد الروجيستر، درتي هذا في واحد من الريزولطا غادي تستوكا في 8 ديال لي بيت. دونك نفيريفيو واش هادي تساوي 300. دونك 0 1 2 3 4 5. هنا الزيرو بلا ما تكتبهم. دونك هنا 32 زيد ليه 8 على بويسونس 3. شنو هي 2 على بويسونس 3 اللي هي 8 زيد عليه 4. دونك هذه شحال؟ 32 زيد عليه هذه دونك تساوي 44. واش 44 تساوي 300؟ لا. دونك اشنو وقع هنايا؟ وقع هنايا ديبوردومون. مشى ليا واحد البيت. دونك ديبوردومون هو البير ديال لانفورماسيون علي ديال ليوتيليزاسيون ديال لي ميموار دي كاز ميموار بريسيز. في الكاو ديال هاد لاديسيون ندير في 8 ديال لي بيت. الريزولطا حتى هي في 8 ديال لي بيت. دونك في هاد لوكا ملي كدير لاديسيون والريزولطا كبيره بزاف، حيت قلت لكم في لانترفال ديال نون سينيي حيت هنايا درت لاديسيون ديال دو نومبر نون سينيي، الريزولطا ما خاصهاش تفوت ليا 255 على حساب هاد الانترفال من 0 حتى 255. فاتو اي ريزولطا كتفوت هاد الانترفال كتحسب كنتسمى لا ديبوردومون. وقع لك ديبوردومون، وقع لك بيغ دانفورماسيون. هذا هو اللي كيتسمى ديبوردومون. وكما قلت لكم ديبوردومون كيكون عندنا ملي كنديرو دي زوبيراسيون اريثميتيك لا ديسيون ملتيبليكاسيون ولا لا سوستراكسيون. مزيان كنتمنى بالفكره دابا راها واضحه بالنسبه لكم. مزيان. فوالا واقيلا هادشي اللي كاين.
الكالكول اريتميتيك راه درنا وحده. دونك دوطخ كا الى جاب الله فوالا. دونك دوطخ كا دونك نجرب واحد المثال اخر. نديرو 7 نديرو 7 ناقص 7 سي صا. دونك نمسح هنايا نديرو لو داني اكزومبل في الكالكول اريتميتيك. وغادي نلتزم انايا باش غادي نلتزم انا في الكاز ميموار. سيدي قال لي دير هاد الكالكول في 8 ديال لي بيت. دير هاد الكالكول في 8 ديال لي بيت. دونك واش كنعرفو 7 ناقص 7 تساوي 0. فوالا 7 ناقص 7 شحال كتساوي؟ تساوي 0. دونك شنو عندنا 7 راها نون سيني ولكن ناقص 7 راها سيني. راه ناقص 7 هادي ناقص 7. دونك علاش غادي ندير؟ خاصني نحولها لكومبليمون 2 وندير هاد لا فالور نزيد عليها كومبليمون 2 نزيد عليها كومبليمون 2 مزيان. حيت هذا هو لوبجيكتيف. علاش لي ماشين كدير لي كومبليمون 2؟ علاش؟ حيت الداخل ديال لي زاركتيكتور ديال البروسيسور اكسيتيرا فيه فقط جوج ولا لا بلوبار بغينا نخدمو فقط بجوج ديال لي بورت او اي كتستعمل بور لا ملتيبليكاسيون او كتستعمل بور لاديسيون. بغينا فقط تكون عندنا لاديسيون ولا ملتيبليكاسيون. علاش؟ حيت لا سوستراكسيون فهي نيت لاديسيون. كيفاش؟ هذاك النومبر كنحولو لاش الكومبليمون 2 ومن بعد كنخدم بلاديسيون. لا سوستراكسيون كترد لاديسيون ومن بعد لا ملتيبليكاسيون ولا الملتيبليكاسيون. حيت ديفيرجينا شنو فيه الداخل؟ فيه لا ملتيبليكاسيون وفيه لا سوستراكسيون ولا سوستراكسيون هو نيت لاديسيون. فوالا بغينا نخدمو فقط بلي بور اي او فقط. هادشي باش بغينا نخدمو به باش ما نحطوش بزاف ديال لي بور. هذا هو لوبجيكتيف باش تكون عندنا جوج ديال لي بورت اي او ونديرو به نيمبورط كيل اوبيراسيون. فوالا هذا هو لوبجيكتيف. داكشي علاش لي ماشين كتخدم بلا كومبليمون 2 مزيان. حيت هي ما كديرش واحد ناقص واحد، ما كتعرفش هي واحد ناقص واحد كدير. شوف سمع، لي ماشين كتخدم بلا كومبليمون 2 دون لو كا ديال لا سوستراكسيون. هذاك النوبر نيجاتيف كدير الكومبليمون 2 من بعد كدير لاديسيون. داكشي اللي غادي نشوفو دابا. دونك 7 كوديها ليا في 8 ديال لي بيت. دونك قال لك كوديها ليا واحد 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 هذه هي 7. دونك نزيد دي زيروات باش نكمل 8 ديال لي بيت. 1 2 3 4 5 6 7 8. فوالا موان غادي نردو بلوس. موان كيطرد بلوس ولكن بشرط ان موان 7 ندير ليها كومبليمون 2 ديالها. دونك ها هي 7 0 1 شحال 1 2 3 4 5 2 4 5 1 1 1 1 2 3 4 5 6 7 8. فوالا كومبليمون 2. دونك خاصني ندير اول حاجه كومبليمون 1. دونك اي حاجه لقيت فيها دير هكا طق طق طق. اي حاجه لقيت فيها 1 غادي نردها 0 واي حاجه لقيت فيها 0 غندردها 1 2 3 4 5 6 7 8. ومن بعد غادي ندير بليس 1. فوالا 1 0 0 1 1 1 1 1 2 3 4 5 6 7 8. فوالا ها هو كومبليمون ا 2. عقلوا لي على هذه كومبليمون 2. دونك غادي ندير لاديسيون ديال كومبليمون 2. دونك 1 1 0 0 1 1 1 1 1. فوالا 1 2 3 4 5 6 7 8. فوالا دابا خاصني ندير لاديسيون خاصني نلقى 0. داك هادشي اللي عندنا 7 ناقص 7 تساوي 0. هادشي اللي كنعرفو. دونك ندير لاديسيون 1 زائد 1 0 1 زائد 1 0 1 1 زائد 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 1 1. ولكن هذا راه ديفيرون دو 0. لا سيدي هذا تساوي 0. علاش؟ شنو قلت لكم؟ 8 ديال لي بيت كنستوكي 8 ديال لي 8. الريزولطا خاص فين تكون 8 ديال لي بيت. نشوفو نحسبو 1 2 3 4 5 6 7 8. فوالا شنو هو هذا؟ 0 حيت في 8 ديال لي بيت. هادشي علاش في لي دوطخ كا ملي كنا كنخدمو كانت كنلقاو 0 كنلقاو دي فالور. ولكن هنا في لي ماشين كتخدم ديبوردومون. ها وقع لينا ديبوردومون. هي دات الديبوردومون باش تحصل على 0. هذا هو ليتيليتي ديال هذا الديبوردومون. كما قلت لكم في لاديسيون لا سوستراكسيون كنخدمو ب لا ديبوردومون. وفوالا لا ريزولطا شنو غادي تافيشي لك؟ غاتافيشي لك 0. حيت علاش؟ حيت 8 ديال لي بيت فيها 0. كون كانت هنا شي حاجه غاتافيشي لك هذيك الحاجه. مزيان
كنتمنى بلي الفكره راها واضحه بالنسبه لكم. دونك نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله اللي غادي نحاول نبداو فيه هاد التمارين، هاد لابارتي ديال التمارين ان شاء الله، ومن بعد نديروها واحد شويه حيت بغيت نوصل للشابيتر، حيت تعطلت بزاف نوصل للشابيتر باقي خاصني ندير لكم فيرغول فيكس او فيرغول فلوطون، ومن بعد نقول لكم السلام عليكم. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله باش نشوفوا، خاصنا نشوفوا نديروا بسرعه باش نمشيو للشابيتر الثانيه. يا اخوان فوالا، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.